مجانا او شال بيدا انا بيدا القى طير وغفل قطع وريد ابويا لقى طير وغفل قطعة وريدا يحضن شلون يحضن شلون ما يحضن وليدي الولد ابويا. امانة اخوه الامام الحسن عندها يحضن شلون ما يحضن وليدا انا وليدا علي الاكبر وجاسم عنده فدروح. سوى الحسين شالوا خطا الرجلين بالقاع مو لأن القاسم طويل لا لكن الحسين انحنى ظهره على ابن اخوها شالوا هو مدلق ابو عبد الله ورجلين القاسم تخطان في الارض. هاي الروايات هيك تقول شالوا خطا الرجلين انا بالقاع وينادي يا رملحان الوداع والله وينادي يا رملحان الوداع الوداع شبساع انقضت ايام شبساع يا يمه. شلون يودي لامه شلون يشوفه وما عندها غيرها. شو تقول رمله صاحت انا صاحت رمله يا شبان حيو وليدي هذا ابن الحسن صاحت رمله يا شبان حيو هذا بنرجع وانتم تلقوا من نحضان عم بالله شيلو. وين خلى الامام الحسين بصف علي الاكبر؟ الامام الحسين قاعد بالنص الاكبر عن اليمين والقاسم عن الشمال شمسين قمرين وجلس بينهما الحسين يبكي على الاكبر تاره وعلى القاسم تاره اخرى. الله ساعد الله قلبك يا ابا عبد الله. تجي رملة توقف بباب الخيمة تلقى زينب واقفة قالت لها مولاتي اريدي تدخلين للحسين تترخصين لي منه. ليش يا رملة اريد ادخل وابكي على وليد القاسم تدخل مولاتنا زينب. الامام الحسين يقول لها اخويا يا احنا اطلع. قالت لي اخويا اطلع رملة والنساء يردن يبكن على القاسم. يخرج الامام وهو يقول لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بقلبك تشوف الوالدة تجي ويم جثة ابنها وابنها مطبر والدم. الله شلون موقف مؤلم. بالخيمة اجت رملة تشوفه. بالخيمة اجت رملة تشوفها انا تشوفها ونامت بطول الوالدة الملهوفة.
يما يما الولاد يما الولاد تمددت ويا الرواية تقول انا ونامت بطولة الوالدة الملهوفة تقول له يا ابني بقت وحش الحوفة يا الولد يا يما انوحا عالشباب انوحا عالشباب الما تهنى. اي والله الله يا الشباب علي الاكبر القاسم انوحا عالشباب الما تحنى الما تحنى يا حضرت الشموع وبيد حنى قلت عريس ابني وزفنا يا يمه. الله يا الشباب قلت عريس ابني وزفنا خلصت وانتهت منك الظن يا يمه. يا شمتك يا شمتك يا وليد حلوة يا شمتك يا وليد حلوة ويا فرقتك يا الولاد بل واشوف الزمان شبيه سوى خلى القلب مفجوع قوة خلى القلب مفجوع يا يما قوة. يخاطب امها قاسم بلسان الحال شي يقول كنا يصيح جاسم لا تونين يا يما كنا يصيح جاسم لا تونين يا رمل بهيدا يما لا تنوحي يا يما ذكريني اذا شبان تلقين يما اذا شفت شاب ذكر شبابي كلام القاسم ها قبل لا يخرج الى القتال يقولها يما اوصيك اذا رايت شابا تذكري شبابي اذا رايت عرسا تذكري عرسي ذكريني اذا شبان انا تلقين واذا شفت شباب بزفه يمشون يا يما. شو تقول له بعد هواي فاقدين شباب شو تقول للقاسم تقول له يا عريس يا ابن الماء تهنى خاطب شبابنا ها يا عريس يا ابن الماء تهنى بدلنا الهلاه اليمه وانا يا الولد يا يمه يا شباب ما حد جايب حنا يا لوليد اللي بيحض ويرجلنا هرش قلبي على وداعك ولد شايب اطف النار بقلبي ولد شاب تقول رمله ولد شاب انا مضيعه يا حلوادم ولد شاب يا امه انا مضيعه ولد شايب ولد شاب صغير وخطفته جفوف المنيه يا يمه. نختم بما قلت لك اريد نختم بعبد الله الرضي بزيارة الأربعين اريدك تحصل اجر هاي الليله بزيارة الأربعين كلمه اجت تنشد الامام زين العابدين مولاي سيدي وين ابوي وين اخوي وين وليدي يدليهن الرباب تستحي تسأل الإمام زين العابدين ها
تجي توصل يم الإمام وترجع، شافتها مولاتنا زينب، اجت عليها قالت لها ها يا رباب، قالت لها مولاتي اريد اسال الامام واستحملني، اريد اقعد ابكي يم وليدي، يم قبر وليدي عبد الله الرضيع هذا. شلون موقف مؤلم هذا؟ تجي مولاتنا زينب عم علي، قول يا عم عمر، قالت للرباب تستحي تسألك، تريد تندل قبر اخيك عبد الله الرضيع وليدها وين؟ اجى قال لها الرباب وليدك حصل احسن مكان. قالت له وين هذا المكان؟ قالها هنا من دفنت ابوي الامام الحسين نزلته بالقبر، اسمع صوت من نحر ابي الحسين، بني علي بني علي وزد رضيعي على صدري. يقول خليته على صدر ابوه، خليته على صدر الحسين. شلون موقف هذا؟ بعد قعدة العلويات قعدات يم قبر الحسين، هاي مجدوهة البال وعرفت ابنها هنا، شو تقول للعلويات يصيحن ويعيطن؟ تقولهن مسجن لا تصيحن حيل عبد الله يفز خوفي. حسبالها وليدها نايم، مسجن لا تصيحن حيل عبد الله يفز خوفي، وليده بعده صغيرون وتو غاف بجفوفي. وليدي وانا اعرف النايا يناغ ويلعب بشوفي، تقله دللو للولد دللو للولد يما دللو دللو للولد يا ابن دللو، لنا بلياك طاير عقلي وذول، يما بغيابك دليلي صاير، انا معلول كل ظني قبل ايامك الطول يا يما. بعد بقت الدعاء هذا ها شوي يكسر لي قلبك. قالت له وين؟ هناك. قالها على صدر الحسين، وتدرب صدر الحسين ناس خيول الاعوجيه. تقول له قالوا لي على صدر حسين نايم يا بعد عمري، انا قالوا لي على صدر حسين نايم يا بعد عمري، يا بعد عمري ابي اكسر وصدره تعال ارفع على صدري. يا يما يا يما ارد احط حلقه على حلقه، يا يما ارد احط حلقه على حلقك، على حلقك واذا تلقى نداوة ماي حقك، بهيدا نار قلبي لا تحرقك.